سلام خاوتي، واش راكم، واش حوالكم؟ انا في نعمه والحمد لله. خوتي خياتي، شوفوا ال look تاع كنزه مسوس اللي بدلاته الى اشقر، لون افريقي جميل رائع صراحه. انا عجبني style ها هذا، بينها مولات 20 سنه، بينها صغيرة بوبونه، ما عندنا واش نقولوا، ربي يبارك. look جميل رائع في المستوى مع الحفاف اللي خرجه لها، perfect. المهم خاوتي، واش رايكم نتوما في هذا ال look؟ انا صراحة عجبني ونال اعجابي. نشوف كيف دارته بالصفيرات هنايا، كان دارت صفيرات باش يخرج لها curly، يخرج لك واقف، روعه روعه، شعر جميل ورائع، يعني ملكة الجمال، الاناقة صراحه، ما عندنا واش نقولوا. خاوتي خياتي، واش رايكم نتوما في ال look تاعها؟ صدمت، لقيت الناس ما عجبهمش الحال وقالوا لها تعيشي في السن ماهوش نتاعك وانت كبيرة مولات 40 سنة وما خرجت عليك ال look، ما بينكش مولات 20 سنه. صراحة صدمت، مولات 20 سنة وتبان كبيرة عليها. والله اناقة وجمال، يعني هذه هي الاطلالات اللي نحب نشوف فيهم النساء الجزائريات الفحلات، يكونوا بهذا الجمال بهذه الاناقه. خاوتي، صلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. ما تنساوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش نجيب لكم مشاهير تاعنا اللي ربي يبارك عليهم، كامل زينات وكامل بوبيات وكم من الانيقات. سلام، دمتم في رعاية الله وبركاته.